السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا كلكم بخير وعلى خير. كنتمنى هذا الفيديو يلقاكم في احسن الظروف واحسن الاحوال. اليوم ان شاء الله كما كتشوفوا في الفيديو غادي ندير معكم واحد الطورطه كتجي رائعه ممتازه، يعني كيك جيد عادي وسهل التحضير، مقادير متوفره في جميع البيوت واي وحده ممكن ديرها، يعني جد سهله. كنتمنى تتابعوا معايا الفيديو حتى الاخر باش تعرفوا على المقادير وطريقه التحضير. هنا كما كتشوفوا مقادير جد بسيطه، عندي 3 ديال البيضات، دقيق حسب الخليط، كاس ديال سكر سنيده، ساشيه ديال الفاني وساشيه ديال الخميره ديال الحلويات ديال 11 غرام. كما كتشوفوا هنا كاس ديال السكر سنيده. هنا عندي الشوكولات، سواء ديروا الكاكاو المور سواء ديروا الشوكولا، داك الشوكولات الحبيبات اللي كنديروا مع الحليب، اللي كندوبوا مع الحليب. فكما كتشوفوا هنا غادي نضيف سكر سنيده على البيض، وغادي نضيف واحد القبيصه ديال الملحه، ساشيه ديال الفاني، وغادي نطرب الكل حتى كيضاعف الحجم ديالو. كنشكر اولا الناس كلهم اللي مابونين فلاشين، والناس اللي كيتابعوني والناس اللي كيشجعوني، كنشكركم جزيل الشكر. واللي اول مره كيشوف لاشين ما ينساش يتابونا وفعلوا الجرس باش يوصلكم كل جديد. انا من بعد ما طربت البيض والسكر سنيده غادي نضيف الكاس ديال الزيت، وانا كنطرب غادي نضيف الكاس ديال الزيت بالتدريج، وغادي نكمل في التطراب. فكيكه جد سهله وممتازه كما شفتوا في الفوتو او في الفيديو، جات رائعه وجد سهله. غادي نضيف الكاس ديال الحليب وغادي نطرب غير شويه، من بعد غادي نحبس. هنا غادي نضيف الخميره ديال الحلويات، غادي نضيفها على الدقيق. فكما قلت لكم الدقيق كيبقى على حسب الخليط، الدقيق كنزيدوه بالتدريج حتى نحصلوا على قوام ديال الكيك عادي. غادي نغربل الدقيق والخميره، وغادي نبقى نضيف الدقيق بالتدريج حتى كنكمل الدقيق اللي عندي كامل. غادي نخلط كما شفتوا. فكما شفتوا كنطرب هكا حتى نخلط الخليط ديالي. غادي نضيف الدقيق بالتدريج وانا كنخلط، وانا نخلط هكا حتى كنحصل على قوام ديال الكيك، يعني ما كيكونش ثقيل بزاف وما كيكونش خفيف بزاف. فمن بعد ما كملت كما شفتوا الدقيق اللي عندي وخلطت مزيان هكا الخليط، غادي نجيب نقسم الخليط ديالي على 3 كما شفتوا، وغادي نجيب واحد المول اللي كيدخل الفرن، كديروا الفورمه اللي بغيتو. فانا درت هذا المول على هذا الشكل هذا اللي دهنته بالزيت ورشيته بالدقيق. غادي ندير فيه الكميه الاولى ديال الكيك، وغادي ندخلها للفرن اللي مسخن على 180 درجه، كنشعل من التحت ومن الفوق حتى كطيب ليا الكيكه من التحت، كيطيب لي من التحت ومن الفوق، عاد كنخرجها. فكنوزع كما شفتوا هكا الخليط في المول، وغادي نجيب الشوكولات اللي ذكرت معكم، سواء بغيتو ديروا الكاكاو المور كديروه، اولا كديروا هاد الحبيبات ديال الشوكولات الحلو. فانا درت الشوكولات الحلو هكا من الفوق. نغطي الوجه ديال الكيك بالكاكاو اولا بالشوكولات، وغادي ندخلو للفرن حتى كيطيب وكيذوب داك الشوكولات، يعني ما كنخليوش يتحرق. فكنوزع هكا الشوكولات فوق الكيك، وغادي ندخلو للفرن يطيب. فكما قلت لكم انا الفرن مسخنه على 180 درجه من قبل. غادي ندخل الكيك ديالي، كنراقبو غير كنشوفها تحمرات من الجناب وكنطفي عليه، ما كنخلي وكنخرجها عفوا من الفرن، ما كنخليش هذاك الشوكولاته يذوب يتحرق عفوا. فغادي ندخلها للفرن حتى طيب الكيك من الجناب ومن التحت، وغادي نخرجها كما شفتوا. بعد ما طابت الطبقه الاولى كنجيب كميه ثانيه ديال الخليط ديال الكيك، وكنغطي هكا عاود الوجه ديال الكيكه مزيان بالخليط الثاني او بالكميه الثانيه. غادي ندير لها نفس الطريقه، غادي نعاود ندير شويه ديال الشوكولاته هكا في الوجه، غادي نوزع نغطي الطبقه الاولى،
وغادي نعاود نوزع عليها الكاكاو اولا الشوكولا من الفوق، شوكولات هكا حبيبات. فكما شفتوا كنحاول نسد كلشي، يعني كنغطي الطبقه الاولى مزيان، ومن بعد غادي ندير ليها نفس الطريقه وغادي نعاود نرجعها للفرن. هاد المره غادي نشعل غير من الفوق وغادي نتسنى عليها حتى كنشوفها تحمرات من الجناب، وغادي نعاود نخرجها. فكما شفتوا نفس الطريقه كنعاود نوزع كميه ديال الشوكولات، كتجي واحد الطبقه ممتازه، يعني كيذوب هذاك الشوكولات في الوسط وكيعطيها واحد المنظر ممتاز، يعني كيجيو طبقات بحال بالشوكولات. ومن بعد غادي ندير لها كريمه عاديه. فكما شفتوا كنغطي مزيان، يعني كندير واحد الكميه ديال الشوكولات هكا. ممكن ديروا الكاكاو المور اللي متوفر عندكم، يعني كديروا على حسب المتوفر في البيت. فكما شفتوا كنغطيها مزيان هكا وغادي ندخلها بنفس الطريقه للفرن طيب. ومن بعد غادي ندوزو نحضر معكم الطبقه اللي غادي ندير من الفوق ديال الشوكولات. كما شفتوا هنا عندي 2 كيسان ديال الحليب، كيسان بالعبار ديال العنبه، عندي معلقه كبيره ديال الشوكولات اللي بقى لي من اللي درت في الكيك، ضفتو هكا في الحليب. وغادي ندير واحد الساشيه ديال الفلون وغادي نحركهم مزيان، نخلطهم وغادي نديرهم فوق النار. هنا غادي نضيف سواء ديروا معلقه كبيره عامره مزيان، انا درت 2 معالق صغار عامرين، يعني قياس معلقه كبيره اللي كتكون عامره مزيان. غادي نحرك مزيان وغادي نديرهم فوق النار حتى مع التحريك المستمر حتى كيبدا يعقد. وكنضيف واحد 5 أو 6 ديال القطع ديال الشوكولات اللي على هذا الشكل هذا، شوكولات الاسود. غادي نضيف واحد 5 ولا 6 ديال القطع ديال الشوكولات غادي نخليه حتى كيذوب. عاد من بعد حتى كتعقد ليا الخليط عاد كنضيف الشوكولات. فكما شفتوا هنا من بعد ما خرجت العجين الكيك ديالي عفوا من الفرن، كنضيف عليها الطبقه الاخيره وغادي ندير لها بنفس الطريقه هكا. كنحاول نغطي مزيان الجوانب وكل شيء وغادي ندخلها الفرن. كما قلت لكم من بعد كنطفي من التحت كنخليه غير من الفوق. غادي ندخل الكيك ديالي للفرن حتى كيطيب وغادي نخرجو. غادي نتلاقاو باش نزينو الكيك اللي تزين بطريقه جد عاديه، يعني كيك يومي كيجي ممتاز. فكما شفتوا هنايا الكيك غادي ندخلو للفرن حتى كيطيب. ومن بعد غادي ندوز الكريمه انا درتها حتى اخترت ضفت لها القطع ديال الشوكولات وغادي ندوز نزينو الكيك. بعد ما خرجت الكيكه ديالي من الفرن كما كتشوفوا غادي نديمو ليها، هكا الكيكه كما كتشوفوا، يعني كتجي طايبه من الجناب ومن الفوق، يعني كتجي محمره كتجي رائعه. كما شفتوا الشكل ديالها كتجيو دوك الطبقات ديال الشوكولات هكا في الوسط، يعني سهله دغيا كتوجد ما كتاخذش وقت كتير. وكما شفتوا يعني مكونات جد بساط ومتوفرين في جميع البيوت. كندير هكا الطبقه ديالي من الفوق وكنحاول نوزعها، كنديرها وهي كتكون مازال شويه دافيه وغادي نوزعها من الفوق كما شفتوا من الجناب ومن الفوق. غادي نوزع الكريمه ديالي كما شفتوا، يعني جد سهله غير بالمقادير، يعني جد بساط كتعطي واحد المنظر ممتاز وواحد الشكل رائع. غادي نوزع كما شفتوا، يعني غادي نزينها غير بطريفات ديال الكركاع وحبيبات ديال الشوكولاط عادي اولا ديال التزيين، يعني تزين كيبقى على حسب الرغبه وبلي متوفر عندكم في البيت. درت لها شويه ديال اللوز كونكاسي هكا من الجناب، يعني تزيين جد سهل وبسيط. كما شفتوا كنلبس الكيك ديالي بهذه الطبقه اللي درت ديال الفلون والشوكولات، يعني كتجي واحد طبقه ممتازه من الفوق. ندخلها للثلاجه ساعه 2 ديال السوايع، يعني على حسب تبرد، وكنقدموها بالصحه والراحه. فكما شفتوا كنغطيها هكا من الجناب مزيان. هنا غادي نجيب التزيين، يعني كما قلت لكم عادي زينتها غير بشويه هذا شويه ديال الكركاع واللوز كونكاسي هكا من الاطراف، وكندير لها هذا الشوكولا، كندير هذوك الحبيبات اولا يعني التزيين كما قلت لكم كيبقى على حسب الرغبه وحسب المتوفر عندكم. فكما شفتوا الشكل ديالها من برا كيجي رائع ومن الداخل كيجي ممتاز. جربوها اكيد غادي تعجبكم
وغادي تصدق معكم، يعني كتجي ممتازه، كتجي رائعه. ممكن تقدموها كديسير للضيوف اولا كمائده غوتي للوليدات الكبار الصغار، يعني كتجي ممتازه وجد سهله، مقادير متوفره في جميع البيوت ودغيا كتوجد، ما كتاخذش وقت كتير، وكيجي الشكل ديالها كما شفتوا رائعه. اكيد غادي تعجبكم، فما تنساونيش وما تبخلوش عليا بلي لايك. وكنشكركم كلكم، وكنشكر الناس اللي كيخليو لي كومونتير اللي كيفرحوني بهم وكتشجعوني باش نزيد لقدام. فكنتمنى الوصفه ديال اليوم تعجبكم، كنتمنى الطورطه تعجبكم، وكنتمنى تجربوها تعجبكم، واللي جربتها ما تنساش تخلي لي كومونتير وتقول لي كيفاش جاتها. اكيد غادي تعجبكم واكيد غادي تعجب وليداتكم، وكتبان في الشكل ديالها راقي وممتازه، يعني شكلها راقي جدا، يعني بسيطه وراقيه وممتازه. وشكرا لكم على المتابعه، والى فيديو مقبل ان شاء الله.